aşk sana geldim. Al yine büyüt beni, ninni masallarla dizlerinde uyut beni. Ey aşk vurur musun? Kor gibi durur musun? Ben daha küçüğüm desem kıyar mısın bana, feryadımı duyar mısın? Ben daha küçüğüm desem kıyar mısın bana, feryadımı duyar mısın? Ey aşk sana geldim, al yine büyüt beni. Ben daha küçüğüm desem kıyar mısın bana, feryadımı duyar mısın? يعطيكم العافية. من زمان والله. أهلين وسهلين بنتي، كيفك؟ منيحة خالي فاطمة، شو بدكم مساعدة؟ بدي سلامتك، زهرة هون عم تساعدني، لا تعذبي حالك انت بنتي. ولو خالتي أنا كمان رح ساعدكم. مثل ما بدك. سونا، نحن لازم نحكي هيك المفروض، مو؟ بشو بدنا نحكي؟ شو ضل ينحكى أصلاً؟ أنت تجوزت وانتهينا المفروض، مو؟ أنا بتشكرك على كل شي عزت. بسببي وقعت بمشاكل كتير، بس مو بقصدي. رح اشتاق لك وأنا هونيك. بصراحة أنا بكره كتير لحظات الوداع، لأنه بتوجع. رح تطمني عن أخبار زهرة من وقت للتاني، مو هيك؟ كأنك كنت عم تقلي شي وأنا غفيت؟ ملاك، ليش تأخرتي؟ قرب وقت الطيارة ورح نتأخر، لازم نطلع بسرعة. يلا جاية أمي، أنا أغراضي كلهم صاروا جاهزين. ملاك، وأنا رح أشتاق لك كثير. وهي كمان كثير حلوة، عن جد شكرا إلك. تلبسيها بالهنا يا بنات. ما دريتوا الآنسة ملك رح تترك. انت هلأ اللي سمعتي؟ أنا تعرفت على الآنسة الجديدة اللي إجت بدالها. شو قلتي؟ عن جد الآنسة ملك بدها تترك هون وتروح؟ بلا، درينا إنه هي وأهلها اليوم بدهم يسافروا على اسطنبول. خالي فاطمة، خالي فاطمة. شبكي زهرة، شو في؟ الآنسة ملك رح ترجع اليوم على اسطنبول، هيك كانوا عم بيقولوا. إيه وإذا رجعت يعني؟ وقفتي لي قلبي من الرعبة. شبك؟ إيه تروح الله معها. الله يوفقك خالي فاطمة، الله يخليكي خليني روح شوفها، بترجاكي بترجاكي خليني. بنتي شو صار لك، جنيتي انتي؟ إذا عرفوا إنك طلعتي برات البيت شو رح يعملوا فيكي؟ لورين خانم وقتها ما رح تسامحك بحياتها. بوعدك وحياة الله خالي فاطمة ما حدا رح يشوفني وقت أطلع من البيت بنوب، ولا رح طول برجع دغري. لازم روح هلا وقفها للآنسة. بعرف إنه هي بسببي بدها تروح من هون. والله دغري برجع خالي فاطمة والله. خلص ماشي روحي، بس بترجعي فورا، لا تطولي وتعلقيني بلسانهم، فهمتي؟ يلا يا ملاك، هيك رح نتأخر. آنسة ملاك لا تروحي هيك وتتركيني، الله يخليكي لا تروحي. وقفوا، لا تروحوا، يا الله ارجعوا لا تروحوا. آنسة ملاك وقفي، وقفي آنسة ملاك. آنسة ملاك يا الله، ما وعدتيني تضلي هون جنبي، خليكي هون. ليش رحتي وتركتيني هون لحالي؟ آنسة ملاك. اليوم المساء رح نتعشى سوا باسطنبول، شي مطعم يكون محترم، ومنرجع أيام زمان. هالمشاكل اللي هون خانقتنا ونزعت مرائنا كتير. بكرة رح نتسلى كتير. عم تسمعيني بنتي؟ سامحيني يا زهرة، سامحيني غصبا عني، تركتك ورحت. ما كان بدي اتركك بين ايدين هالمتوحشين هدول لحالك، لانه هدول الناس ظالمين، ارضهم ناشفة على عودك الطري، رح تتبلي عندهم. سامحيني، سامحيني يا زهرة. ليش تركتيني لحالي؟ ليش يا ملك؟ أنا شو عملت؟ كيف بدي أرجع لاقيكي؟ صار في بيناتنا عقبات كتير يا حبيبتي. اشتقت لك، اشتقت لك كتير. ما راح أنساكي، ما راح أقدر. بتمنى أنت كمان ما تنسيني. هالبنت كتير حبيتها ومناسبة لعزت، ايه وعيلتها معروفة كتير ومن مستوانا كمان، والبنت كتير مرباية وأخلاقها عالية ما شاء الله عليها. كتير منيحة هالبنت يا مرت عمي، وحلوة كتير كمان، والله من قلبي حبيتها. استني لنشوف ابنك إذا رح تعجبه البنت بالأول. وليش حتى ما تعجبه البنت؟ سونا بنت بتجنن، أهلها عرفوا يربوها كتير منيح، وفوق كل هاد ما رح يلاقي بنت بحلاوتها ما شاء الله. إذا على حلاوة فالبنت كتير حلوة، بس عزت عينه بالمعلمة، الدنيا وبناتها مانن بباله وما بيعبوا عينه. المعلمة مسافرة اليوم بهية، عزت أكيد ما رح توقف حياته عند وحدة تركته وما سألت عنه. هلأ وبعد كل يلي صار معنا مو معقول عزت يقول لا لسته لورين. الآنسة ملك تركت الضيعة ورجعت على اسطنبول بسببي، بعرف ما كان بدي إياها تتعذب معي. يا ربي كان بدي أشوفها قبل ما تروح. ليش هيك عم تبكي حبيبتي؟ الدنيا بدها يانا نشوف حقيقة البشر. لا تخافي، الله ما بينسى، كل شي بوقته. سامي دير بالك. بابا! دعسته بابا، دعسته. هو زت حاله قدامي. لوين نازلة بنتي؟ بابا بدي انزل شوفه. شو يعني بنترك الزلمة بعد ما دعسناه؟ معقولة هذا الحكي؟ لك هذا أكيد مجنون نط بالطريق فجأة، ويمكن وراه شي مصيبة كبيرة. بلا ما تصير شي مشكلة مالنا قدها. سكري هالباب بقى، يلا. استني أنا جاية معك. ساعديني. طول بالك شوي، طول بالك. ورجيني هيك أمي. يا الله ليكي هذا عم ينزف. يمكن كسرت رجله، وإذا ضل عم ينزف يمكن يموت. شو بدكم تعملوا له يعني؟ هلا بنطلب الإسعاف وهن بيجوا بيشوفوه. لا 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 تجيبوا الإسعاف، ما بدي القصة توصل للشرطة دخيلكم. ايوه مجرم. ما شفتي ملك؟ طلع مطلوب. امشوا يلا. بابا شو ما كان يكون مو معقول نتركه بالطريق بهالحالة هي. عم ينزف، حالته سيئة كتير. اختي بتشتغل ممرضة، فيكن تحاكوها. نور، اسمها نور، يلي بتشتغل بالمشفى الحكومي مو؟ ايه مزبوط. آسفة، هذا أخوها للممرضة نور، كانت تحكي لي عنه، أنا بعرفه. مو شغلتي وما بيهمني، نتصل فيها بتجي بتشوفه. يلا خلونا نمشي، ما بنعرف مين لاحقه لسه، وبعد شوي اكيد بيوصلوا لهون، ومشان نوقف نساعده له بنلاقي حالنا وقعنا بشي مصيبة. الوظيفة اليوم صعبة كتير يا بنات. أنا خايفة ما أعرف حلها منيح، بس لازم حلها لأنه عليها علامات كتير. يا ريت لو عندي وظايف كتيرة أنا كمان، حتى لو كانت صعبة ما رح خاف، كنت حليتها وما اشتكيت. مدرستي ورفقاتي اشتقت لكم كتير. هي ستي لورين. يا الله أوف، أنا هلأ شو بدي أعمل يا ربي؟ الأنسة صارت تتخانق ليش ما عم تنتبه على الدرس، ومن يومها صارت تشارك معنا بالدرس وتنتبه كمان. برافو عليها، برافو. الشاي تبعنا خلص خالتي فاطمة، جيبي لنا كمان. هلأ رح ضب الصحون وبروح بجيبه، تكرمي. زهرة وينها ليش؟ خليها هي تجيبه. زهرة، زهرة. طيب طيب، انت خليكي مع رفقاتك وانا رح جيب لك الشاي لعندك. زهرة وينك لهلا؟ رح يحسوا انك برات البيت. يا الله لازم ارجع بسرعة قبل ما تيجي ستي لورين على البيت. تفضلي بنتي، تفضلي. شرفي نجلاء. أمي وستي وصلوا ليكم. يا الله، زهرة تأخرت ورح توقع القصة براسي. ما شاء الله. أمي والله من دون قصدي نكبه. مو مشكلة عيوني، هلأ نيفين بتنظف السجادة. نظفيها بالصابون وافركيها منيح مشان البقعة ما تعلم. أنا رح أفتح. بابا، أمي إجا بابا. الله لا كان جاب الغلا. أهلين بابا. رفوفة، طلعوك لأنك بريء وما عمل شي ما؟ أنا قلت لهم مستحيل بابا يعمل هيك. عرفوا إني بريء يا بنتي، أبوك ما بيعمل هيك. الو، شو هالخلقة؟ على ما قال لي قولي الحمد لله على سلامتك، شو بكي؟ شو هذا يا عمي؟ نورت، أهلا وسهلا. منورة بوجودك بنتي، أهلا وسهلا. تفضلي. على ذمتي الواحد ما بيلاقي أحلى من بيته. الواحد برات بيته بيضل جوعان ومتبهدل وما حدا بيسأل عنه. قومي حطي لنا لقمة ناكلها، صار لي من امبارح على لحم بطني، ميت من الجوع أنا، يلا. كنتنا أكلة غير شكل، هلأ هي بتعمل لك العشاء. حاضر يا مرت عمي، بس طول بالك علي شوي، اليوم رح خليك تاكل من ايدي اطيب عشاء دقته بحياتك. ايه والله يا بنتي، الله يرضى عليكي، انت الاكل من تحت ايديكي بيشفي العليل من علته، يخلي لي اياكي يا بنتي. ها كنة بتتقل بالذهب، تعلمي. هالأوضة هي ريحتك لساتها فيها. الساعة، وين الساعة اللي وقعت منها؟ خير؟ شوفي، ليش عم تتمشوروا بهالوقت؟ في خطر علينا وشوي تانية رح ننكشف، ولسه عم تحكي عن المشورة يا عدنان آغا؟ حسن، الشاب اللي كان بيشتغل معنا قدر انه يهرب. قبل ما يحكي شي لحدا لازم نرجعه لبين ايدينا. وكيف هرب من بين ايديكم بقى؟ هدول الزلم شو عم يعملوا؟ تركنا هلأ من هدول. حسن هالندل بيعرفك منيح وبيعرفني أنا كمان، وحضرتك أكيد ما بدك حدا يعرف بتهريب المخدرات ببضاعتكم، ولا أنا غلطان؟ شو أنت جنيت يعني؟ شو هالتخبيص اللي عم تقوله؟ هالخبر إذا بينتشر بيكون ما ضل لي مكان هون. بهالحالة لازم أنت تساعدني. هالولد لازم نلاقيه بأسرع وقت. نحن قوصناه، يعني ما بيقدر يهرب لبعيد كتير، إلا إذا حدا ساعده، وقتها رح يتغير كل شي. إذا بيحكي لحدا عن شغلنا، حسن رح يجيب آخرتنا، ونحن لازم نقتله ونسكر دفتره هو ويلي معه. أخته هون، ما حدا غيرها بيساعده. الشباب مراقبينا، لا تاكل هم. إذا بيفكر يجي لعند أخته رح أقتله بأرضه. أما إذا كان بمكان تاني وما قدرنا نوصل له ونخلص عليه قبل ما يحكي، نحن منكون انتهينا. مع السلامة، نشوفكم. bye. يلا bye نجلة. وانتي سالمة نجلة. وانتي سالمة. كثير انبسطنا اليوم يا نجلة، يسلموا. بس لا تنسي تعطيني نسخة من الصور. انتي لا تاكلي هم، حتى رح احطهم على الفيسبوك، انتي فيكي تسحبيهم. لا الفيسبوك بلا، حتى ما يغاروا يلي ما اجوا معنا اليوم. وليش ما اجوا؟ شو نعمل لهم؟ يلا bye. مع السلامة. bye. يلا خالي زمرد، عن إذنك. ديروا بالكن على حالكن منيح وعيدوها. ايه؟ إن شاء الله. سونا، خلي أمك تجيبكن وزورونا بنتي. رح قلها خالي زمرد أكيد. السيارة هون، معناها وصلوا من زمان. يا ربي شو بدي أعمل بهالمشكلة؟ أنا كيف بدي فوت على البيت هلا؟ أوف. امي ليكي هدول جابوا لي اياهم رفقاتي. وين زهرة؟ وين هالبنت؟ ليش ما لها عم تساعدك؟ الي ساعتين ما شفتها هون بالبيت، وخالتي فاطمة اشتغلت كل شي لحالها. بتكون أكيد غيرانة مني، لأنه أكيد شافت الهدايا اللي إجوني اليوم. زهرة جوا كانت عم تساعدني بالمطبخ من أول الحفلة، لهيك ما طلعت. من شوي قلت لها تطلع وتضب الغرف، بتكون فوق، رايحة ناديلها. ايه معناتها بدي ارتاح شوي، ولما بيجهز الغدا بنزل لهون. وانا رح غير ثيابي كمان. ايه بنتي هاتي لنشيل هالاغراض انا وياكي من هون، حاجه منتورين. لك ليش تأخرت هالبنت؟ والله هيك رح تجيب آخرتي وآخرتها سوا. ها شرفتي؟ لك وينك، ليش تأخرتي كل هالقد يا بنت؟ ما قلتي إنك رح ترجعي لهون دغري؟ سألوني عنك كلياتهم، ضروري يعني تخليني أكذب على لورين خانم مشان حضرتك؟ مو قصدي أتأخر، أنا كثير آسفة خالة فاطمة. ليش كل ما حدا يساعدني بضايقه؟ شبكي صاير شي معك يعني؟ لا، كنت بدي أشوف الآنسة ملك قبل ما تسافر. راحت. شو هالقصة هي؟ وين بدها تروح يعني؟ شيخ. أهلين عمي. كيفك يا ابني؟ يعني كيف بدي أكون؟ ما عاد فارق معي شيء. سافرت ملك اليوم؟ ايه مثل الخيال، اجت وراحت. انت لسه موجود. اي شيء بهالحياة خيال، بالعقل مو موجود، بس بالقلب هو حقيقة. وإذا أنت عن جد يلي بقلبك حقيقي، الحياة بتعطيك فرصة تانية لتحقق حلمك. القدر مخبي لنا شغلات ما بنتخيلها. إن شاء الله يا عمي، إن شاء الله. ملاك، انت شو جابك لهون؟ انت شو يلي عم تعمله هون؟ قلي شو في عزات؟ أنا كنت هون عم دور على ساعتك يلي ضاعت. شو رجعكم؟ أكيد بطلتوا تسافروا صح؟ مو بقصده بابا، دعسه. هذا حسن مو؟ ايه مزبوط. أمي، أمي، أمي شبك؟ نور اهدي. ليش عامل بأمي هيك؟ ليش تفوت لعنا؟ شو بدك منها؟ أخوكي وينه؟ وينه حسن؟ احكي. اسأله له ليش ما أنا عنده؟ سكري تمك واسمعيني، اوعك تكذبي علينا، فهمتي؟ حسن وينه؟ وين مخبينه؟ ما بعرف وينه، والله ما شفته اليوم، ما بعرف. وليك. ما بعرف وينه حسن، والله ما بعرف وين بيكون متخبي. ها؟ ليش مين في له بهالضيعة غيركم انتو؟ ها؟ ما بعرف، ما بعرف وينه، اليوم أو بكرة رح لاقيه لهالخاين، وبدي علمه شلون يتجرأ ويخونني. رح خليه يدفع ثمن هالغلطة معي غالي كتير، وبوقتها أخوك رح يتمنى الموت، فهمتي؟ عواد اتركها رح تموتها. ولك اتركها، عم تقلك ما بتعرف وين أخوها بدك تموتها؟ ما بيهمني، إذا قتلتها انسى أخوها وانسى مكانه. اسمعي، بتجيبي لي أخوك الخاين، عم تفهمي علي؟ ومعه كل اللي ساعدوه، مفهوم حكي؟ أمي خلص اهدي. حسن إننا بيعرف هالمجرمين هدول. نعم ملك. نور اسمعي، أخوك حسن عنا. أخي حسن عندكم؟ ايه عنا، بس هو متصاوب، والمشكلة إنه سيء وضعه وما عم بيخلينا ناخده على المشفى، مشان هيك جيبي أغراضك وتعالي لهون بسرعة. عم حاول اقنع حالي غصبا عني باللي عم تعمليه هلا. هو انسان واخوها لوحده انت بتعرفيها، ولانه هيك القصه انت عم تساعديهم، بس فكري فينا شوي، هيك رح توقعينا كلياتنا بشي مصيبه، وهالشي هذا خطير كتير يا بنتي. هذا يلي عم تعمليه بالقانون اسمه تهمه، هي تورطنا معه ومن تحت راسه راحت الطيارة علينا كمان. شرفي بكرة لازم نقطع تذاكر مرة تانية على أول طيارة، بس هالمرة رح نسافر لو شو ما صار، وما عاد أجل السفرة ولا يوم. بكرة رح نمشي من هون، فهمتي ملاك؟ ماشي بابا، طيب ما بيصير غير مثل ما بدك. على الأقل خلينا نهتم بحسن ونساعده لبين ما يتحسن. أخ الو امي، وينك انت يا ابني؟ ستك لورين بدها اياك، قال بدها تحكي معك بموضوع ضروري. امي انا هلا عندي شغل مهم، بخلص وبجي. قالت ضروري، لا تنطر ستك، تعال بسرعة. طيب خلص انا جاي. بدهم ياني ضروري بالقصر ولازم اروح. ولا يهمك، نور بتكون صارت على الطريق وما عاد الا توصل. انتو لازمكن شي؟ عن إذنكم. أبوكي معه حق، اللي عملتيه كتير خطير، ديري بالك منيح. طيب بتأمر. ملاك، مين ما دق ما تفتحي الباب، وحاولوا لا تطلعوا لبرا، إذا شافكن حدا بتصير مشكلة كبيرة مو ناقصنا. أنا شي ساعة وبرجع. خليك مطمن، إن شاء الله ما بيصير شي. بدي أقول لك شي، بعرف مو وقته هلأ، بس أنا كتير مبسوط لأنك رجعتي. تفضل يا أخي. شو نجلة، كيف كانت الحفلة؟ تسليتي مع رفقاتك؟ ايه كثير تسلينا، وقالوا لي رفقاتي انه كانت مثل حفلات التلفزيون، وفي ناس غاروا بشكل مو طبيعي لانه ما فيهم يعملوا مثل اللي عملته وما فيهم يعملوا شيء. ما بصير تفكري ابدا انه في حدا غيران منك، مشان كل اللي عندك يدوم لازم تعرفي قيمته. عدنان، سألت خطيبتك امتى راجعة ابني؟ بدها تتأخر أكثر بماردين؟ رح تبقى كم أسبوع كمان. كانت راجعة هالأسبوع هاد، شو صار؟ وشو بيعرفني أنا؟ بلكي الجماعة حبوا يضلوا كمان. وليش ما سألتها بقى؟ وما قلت لها ليش ما اجيتي لهلا؟ ما بدي، خلصنا. بسيطة، بس ترجع بخير وسلامة نعمل العرس. ما عم بفهم ليش تأخرنا هالقد من الأساس. أمور العرس والعيلة ما بتتحمل أي تأخير أبداً. خير البر عاجله، بالذات بهيك شغلة الواحد ما لازم يتأخر أبداً. زهرة يلا قعدي كلي، الشوربة تبعك بردت. زهرة يلا روحي روحي تعشي، أنا بكمل ولا يهمك. عزات وانت كمان صار لازم تتجوز، حاج تأخرت كتير، حاجتك يا ابني لازم تعمل عيلة وتستقر. نصيبي ما اجى وقته. بس هذا النصيب أنا لقيته. محمود عنده بنت اسمها سونا، بتناسبك يا ابني. مزبوطة الحكي امي، معقول علي اتجوز واخوه الكبير لسه لهلا على حاله؟ بس انا ما عم فكر بالزواج هلا ستي. شلون يعني ما عم تفكر؟ يلي مو عاجبك سونا ولا الجواز كله؟ او لتكون مو حابب البنت يلي اختارت لك اياها ستك؟ عدنان ما قال شي ولا اعترض لما خطبت له دلال. الأغاية لما حكت ما رد لها طلب. سونا مثل اختي يا مرت عمي. بعد اذنك ستي. صحتين وهنا. أمي أنا رح موت من الجوع، إمتى بقى بده يجهز الأكل؟ طولي بالك يا عمري، رح تخلص مرت أخوك الطبخ. هاي مشوفة. ليك اجت وهي الرز صار جاهز كمان. شو هاد شو هاد شو هالأكلة شو هاد؟ هاد صحنك عمي. شو؟ بعرف الرز محروق شوي بس طعمته كثير طيبة. شكلكن جوعانين، يلا كلوا، عوافي على قلبكن. ايه يسلم هالايدين. هاد حبيبي. يلا ابني. دوق عمي دوق. ايه بندوق. خالي نيفين أنا مو جوعانة. مو معقول هالحكي حبيبتي، ليكي كيف كل حبة بحبتها طيبين. هلا بتدوقيها. شو رايح؟ ايه امي عندي شوية شغل. أجله هلأ. شو يعني كأنك تعودت تكسر كلام ستك لورين وما ترد على يلي بتقوله؟ شو يلي عم بيصير معك عزات؟ كأنك ما بتعرف إنه كلهم بدهم حجة عليك وأنت هيك عم تعطيهم يلي بدهم إياه بلا ما تسأل. شو بدك يعني أعمل؟ لازم أروح أتزوج بنت من عمر أختي لسكتهم مشان يرضوا عني؟ لكن مين يلي بدك تتجوزها؟ فيك تقلي مين هي؟ ابني يا عمري، شوف قديش صار عمرك هلأ، شو ناطر لسه؟ سونا بنت حلوة وأمورة ما شاء الله، وبنت مرباية وما رح تلاقي مثلها. أمي لا تعذبي حالك، سونا ما بتناسبني أبداً. بدك تقلي مين في ببالك غير سونا؟ جاوبني يا عزت، مين في ببالك؟ احكي. عمي عزت، مقهورة على الأنسة ملك كتير. أنا ركضت وراها بس ما قدرت لحقها وشوفها. ناديت لها بس ما سمعتني. بدون ما أقصد أذيت آنستي وراحت من هون. لا تحكي هيك يا زهرة، أنت ما أذيتيها، شو هالحكي هذا؟ هلأ قلي، يعني ما بقى رح شوفها بنوب؟ رح تشوفيها، بس مو هلا. هذا قرارها إلها، ونحن ما بنقدر نعمل أي شيء. بلكي إذا حكيت معها أنا بتغير رأيها وبترجع. ما بظن يا زهرة، بس إذا حبيتي فيكي تتصلي فيها وإمتى ما بدك. ماشي؟ أنا لازم أروح، أنت روحي نامي وارتاحي، أكيد من الصبح ما هديتي. زهرة، خلصتي مسح الطاولة؟ صارت تلمع كمان خالة فاطمة. ايه، جهزتي الفواكه بالمطبخ، روحي خديهم لجوا. طيب ماشي، يلا. كتر خيركم، لو تركتوني هونيك كانوا أكيد مسكوني، وأكيد كانوا قتلوني كمان. صدقني ما في شي تشكرنا عليه، هذا واجبنا حسن. بعدين هلأ أختك جاية تشوفك. هلأ بتكون زعلانة مني، أمي وأختي تعبوا بسببي كتير. أنت ليش عم تعمل هالشي حسن؟ يلي بيكونوا بعمرك لازم يكونوا شايلين بإيدهم قلم بدل السلاح. ليش اخترت تقضي شبابك بالجبال مو بالمدارس؟ ما بتصدقيني إذا بقول إني كنت مخدوع فيهم. مو كتير صعب هالناس هدول يقدروا يسمموا عقول الشباب، بيحكوا مع الواحد كلمتين ما بيلاقي حاله غير معهم. أنا من أول يوم فهمت كل شي، بس القرار وقتها ما عاد بإيدي. كان لازم تفهم هالشي هاد قبل ما تمشي معهم حسن، وقتها كان فيك تكمل دوامك بمدرستك، وأنا متأكدة إنك كنت بتقدر تلاقي شي مهنة محترمة، هيك كان أحسن إلك ولعائلتك، حتى كنت قدرت تساعد أمك وأختك على الحياة، ما هيك؟ الحق معك أكيد، بس مو سهل الواحد يخلص منهم هيك. هي أنا نور. عواد ورجاله عم يراقبوني بس ضيعتهم، مشان هيك تأخرت. يلا فوتي. حسن أخي. Ey aşk sana geldim, al yine büyüt beni, ninni masallarla dizlerinde uyut beni. Ey aşk vurur musun, kor gibi durur musun, ben daha küçüğüm desem kıyar mısın bana, feryadımı duyar mısın? Ben daha küçüğüm desem kıyar mısın bana, feryadımı.